J'espère qu'elle a bien. اليوم غادي تكون هاد لا فيديو لا سويت تاع لا فيديو باسي في المات موديول تاع المات شابيتر دي ماتريس. غادي نكملو هاكاكم تشوفوا على بالي. مهم بسم الله. قلنا ديك خطره بلي غادي نحبسو عند قسمه la division entre les matrices. بسم الله. قسمة كم معايا. قسمة كي نقسمو une matrice A sur une matrice B كيفاش نقدروا نكتبوها A نكتبوها ما عندناش قانون يقولنا كيفاش نقسموها هاك، ولكن حنا نعرفوا كيفاش نضربوا. ياك الخطره اللي فاتت قلناها، اللي ما شافهاش يشوفها في الفيديو اللي فاتت، تعلمنا كيفاش نضربوا. بصح هذه شهيه، هذه سموها la matrice inverse de B. في هذه الحالة تاع B، هذه المصفوفة العكسية تاع B موانزا. حنا كان عندنا B ولينا في البي موانزا، بصح هذه شاه. دروك القسمة هادو زوج سطور اللي كتبناهم ديروهم في راسكم ونسوهم نسحقوهم حتى نكملو كلش باقي. الله يبارك. غادي نروحو نتعلمو واحد لا ماتريس سموها لا ماتريس. اسمحوا لي الكتابه اليوم باسكو معايا لا غالب سوري. لا ماتريس ترانسبوزي هي ها لاب ترانسبوزي. كيفاش نرمزولها توجور لا ماتريس. حنا نقولوا اون ماتريس ا نرمزولها اس تي. نعطيكم واش معناها باكثر دقه. كما يقولوا عندنا ا غادي نقولوا هي بايزون 1 2 3 4 6 هي مصفوفه. كيفاش ندير لا ماتريس ترانسبوزي تاعها؟ هي معناها لي ليني يولو دي كولون. سما هادي راها هاك نولي نكتبها هاك، هادي راها هاك نكتبها هاك، هادي راها هاك نكتبها هاك، تولي من هذا الشكل. سما الشكل تاعها يتغير. كيفاش؟ لا ليني تولي اون كولون. باغ نقولوا كان عندنا هي 1 2 3 4 5 6 7 8. كيفاش نديروا لها ماتريس ترانسبوزي تاعها؟ لا لين تولي كولون تسمى 1 2 3 4 5 6 7 8. هذه هذا ما كان ماشي حاجه صعيبه. دروك نزيدو نتعلمو حاجه واحده اخرى غادي تعاوننا تاني من بعد. نقولوا عندنا رقم، غادي نعرفوا شوالا ان اليمون سيمتريك و ان اليمون نوتر. غادي نقولوا عندنا بلس 5. شنزيد لها باش تعطيني؟ غادي نقلع هاد بلس. شنزيد لها باش تعطيني 5؟ وعندي دي 5 فاش نضربها باش تعطيني 5؟ غادي نحوسوا على اعداد الحياديه. عندنا غير زوج. 5 شنزيد لها باش تعطيني 5 0. 5 فاش نضربها باش تعطيني 5 1. في هذه الحاله نقولوا 0 و 1. هذه كي شغل القاعده sont des éléments neutres. c'est bon. نزيدو نروحو إلى ما استغفر الله يا ربي.
ودروك غادي نروحو نديرو العكس. 5 باش تبان لكم هايا. 5 نزيد لها باش تعطيني 0، و5 فاش نضربها باش تعطيني 1. 5 نزيد لها ناقص 5 تعطيني 0، ونضربها في 1 على 5 تعطيني 1. في هذه الحالة نقولوا بلي -5 هنا -5 est un élément symétrique. غادي نكتبها ديريكت الكلمة تاع سيمتريك باش ما نضيعوش الوقت. هنا -5 est un élément symétrique. هنا 1 sur 5 c'est l'élément symétrique. معناتها كي يكون عندنا الجمع توجور، كي يكون عندنا الجمع باش نلقو يقول لك حوس لي على ليليمون سيمتريك تاعه سي توجور السالب تاعه. وفي الضرب توجور هو باغ اكزومبل اكس قالوا لنا ليليمون سيمتريك تاعه شهو في حاله الضرب نقولوا لهم هو 1 sur x. مهم غادي عقلوا ليها ثاني. نروحوا نضيعوا الورقي. نروحوا دروك نكتبوها على شكل لي ماتريس. سقدوها دروك غادي ننظموا. غادي نكتبها بالخط باش ما نطولوش الوقت نعاود نولي ولا بلا ما نكتب. راني كتبتها ديجا باش ما نضيعوش الوقت تاعنا. concernant les matrices عندنا a plus 0 تعطينا a و a في 1 تعطينا a. كون معايا a plus moins a تعطينا 0 و هناني غلطة، و a في 1 sur a تعطينا سي بون. غادي دروك نديرو مثال في هادي. نعم a plus 0 تعطينا a. كيفاش؟ هاودي الأ تاعنا قلنا هي واحد اي درنا هذه مصفوفه تاعنا 1 2 1 3 زدنا لها 0 معناتها 0 0 0 0. كي تزيد لها 1 بلس 1 0 2 بلس 0 2 1 بلس 0 1 3 بلس 0 سي 3 تقعد غير هي محققه. هاد القاعده اللي قلتها لكم دروك غادي نروحو نديرو le déterminant. غادي باش ما نحاولكم تفهموا معايا وما نبغيش نضيع الوقت بما انني كاتبه بلا ما نقول نكتب. اذا ça vous dérange قولوا لي صاي انا ça me dérange pas mais l'essentiel باش تكملوا لا فيديو. déterminant شوالا عندنا a toujours a هي مصفوفه. كي تكون عندنا A une matrice carrée toujours كي تكون عندنا A c'est une matrice carrée. A عندنا هي A B C D. déterminer كيفاش نديرو plus moins. ايوا وبعد ابخي كيفاش عندنا A fois B moins B A fois D moins B fois C. هادي في هادي ناقص هادي في هادي ان شاء الله هاك زائد كون معايا زائد A في D والواحد بدا يتلف لطيف. A في D ناقص B في C. درنا مثال عندنا 1 2 3 0 قلنا 1 زائد ناقص ثم زائد 1 في 0 ناقص 2 في 3. هذا الديتيرمينو يخرج لنا عدد تخرج لناش مصفوفه. كي نحسبوا طحنا هنا بالمثال ناقص 6. كي تكون عندنا اللي هي المصفوفه تاعنا هذه غادي نكتبها خير. باغ اكزومبل غادي نديرو A B C D E F G H I. هذه كيفاش نديرو؟ توجور نبدو بالبلس بلس موان بلس موان. ديتيرمينو تاعنا كيفاش نكتبوه؟
نكتبو ديتيرمينون ا هو بلس وين حطيناهم كي شغل غادي نكتب الحاجه الاولى غادي نديرها هاك ثم غادي نكتبهم غادي ندير بلس ا ونحل المصفوفه تاعي موان بي نحل المصفوفه تاعي بلس سي ونحل المصفوفه تاعي. دروك هادو باش نعمروهم كيما طريقه تاع الضرب. هذيك الطريقه تاع الضرب اللي درنا بها الضرب الخطره اللي فاتت. استعملوا الالوان توجور. عند الأ ندير هاك هادي كي توالفوها تولو غير بعينيكم لا الوان لا سيدي عباس. بقى لنا او اف اش اي نكتبها كيما راها او اف اش اي. عاود اني في البي اللي درت عليهم خط كي شغل سوبريميتهم. بقى لي دي والاف والجي والاي. عاود السي نديرها غير بالازرق. سي تما هادي تما بقات هادي دي او جي اش وهادي نحلوها كيما الاخرى. عاود كي شغل هادي دروك واحده اخرى صغيره بلس موان بلس موان بلس موان. ايوه ها كتبوها غادي تولي لك شغل قانون. ثم بلس ا في او في اي بالزائد ناقص اف في اش باللو موان بي دي في اي موان اف فوا جي بلس سي دي فوا اش موان او فوا جي. ايوا هادي هنا غادي يكونوا نورمالمون غادي يكونوا عندنا ارقام. اي هادي ضرب ناقص ضرب نشري وصافي يخرج لنا عدد. هادي في الحاله تكون عندنا لا ماتريس كاري بيان سور اوبليجي تكون كاري فيها زعما اكثر من لا ماتريس تكون الان يكون اكثر من الزوج بويسكو كاري تما ان ايغال ام ويكون اكثر من زوج كيما هنا عندنا 3. نروحو عندنا مثال بيان سور مكتوب ما نبغيش نضيع الوقت كيما على بالكم. قدموا الكاميرا. بون عندنا قلنا درنا اون ماتريس. ايوه ثم هادي بلس موان بلس ثم غادي تولي لنا هادي هي الديتيرمينون تاعنا درنا لها هكا تساوي بلس 1. اي هادي تروح تبقى لنا 0.242 موان 2 1.022 بعد بلس 0. اي هادي تروح تبقى لنا هاد الكاري الصغير 1.004 وين تشوفوا الزيرو معناتها هاد الزيرو غادي من بعد تضربوه بلا ما تشقوا روحكم نديروا له ديريكت يقول الى صفر. صح هنايا راني مخليتها فوالا ديتيرمينون 1 هنايا 0 فوا 2 موان 2 فوا 4. هنا غادي تروح هنا تاني غير حسابات هنايا وهنايا غادي زيرو. دونك مهما كان الداخل غادي نعاودو نضربوه في زيرو. دونك تروح من الاول بلا ما نعيو روحنا نحسبو غادي تخرج لنا ارقام عاديه وصاي. هذاك هو لو ديتيرمينون. دروك نروحو نزيدو نتعلمو حاجه واحده اخرى اللي هي لو كوفاكتور. ويكون عندنا ترانسبوزي. دروك نروحو نزيدو نتعمقو في لا ماتريس انفيرس ا موان 1. واش هي قانون؟ هذا قانون هي 1 sur déterminant A fois cofacteur transposé de A. دوك نزيدو نديتايو في كل حاجه. المهم هذا قانون
تاع لا ماتريس انفيرس. كون معايا حد الان، ما تدوخو ما والو. دروك كوفاكتور هادي واش هي؟ شاولا هادي صاي عرفنا كيفاش هذا عدد، عرفنا كيفاش نحسبوه. شاولا بالشرط خاص ديتيرمينون دو ا ما يساويش الزيرو، باسكو اذا يساوي الزيرو هادي تروح لانفيني وتولي حاجه ما كاش منها. ثم هذا لو كوفاكتور دو ا كلمه ترانسبوزي ديجا عرفنا واش هي، تاع لين تولي كولون. ثم خاصنا غير هادي ما نعرفوهاش بور لو مون. هادي واش هي؟ هي غادي قبل ما ندير كوفاكتور غادي نعاود نكتب لا ماتريس اللي نخدمو بها، اللي هي ا بي سي دي او اف جي اش اي. كون معايا. دروك كوفاكتور شوالو تاني هو برسك ديك نفس الطريقه. دروك هنايا لا ماتريس تاعنا، دروك حنايا غادي تجي كبيره، غادي نروحو بالوحده كي ندير لها هاك ما نجبر نخسر شي يبقى هاد الكاري غادي نكتبه بالبلوس، توجور بلوس موان بلوس موان. ثم غادي ندير بلوس لا او اف اش اي، او اف اش اي. ابخي عندي موان جوغ فيها هادي ما نولوش نكتبو، هادي صاري لها شويه كيما صاري لها كيما ديتيرمينون شاولا ما نكتبوش ا والبي والسي وجوغ فيها كلش. ابخي لو بي ندير هاك شو بقالي دي والاف والجي والاي بلع بلس سي هادي تروح شو بقالي دي او جي اش. ويا راح نديرو لهم كاع حتى نكملوها، ومن بعد كي نكملو غادي هادي شاه هي او فوا اي ناقص اف فوا اش دي فوا اي ناقص اف فوا جي، ولي نلقوها ما ننسوش نديرو لها الناقص. هذا ما كان بيسكو راني دايرتها كوم توجور ما نعيش روحنا ما نضيعوش الوقت. غادي تخرج لنا كيما هاك باش اذا كش واحد دارها ولا هذا لو ريزولطا كيش تخرج. درنا ان اكزامبل باش نلقو درنا ان اكزامبل باش نكملو ونحسبو لا ماتريس انفيرس. بيسكو درك لا ماتريس انفيرس هذا هو القانون تاع ديتيرمينون ا عرفناه، كوفاكتور عرفناه، ونعرفو نديرو الترانسبوزي تاع اون ماتريس. دونك سي بون نعرفو نديرو لا ماتريس انفيرس، وتسمى نعرفو نديرو ا سور بي اللي هي ا فوا بي موان 1. اي تولي لنا بي موان 1 هي 1 سور ديتيرمينون بي فوا كوفاكتور ترانسبوزي دو بي. دي هي لا فيديو جو كرو غادي تجي شويه طويله، دونك غادي غير نقرا ما غاديش نحل. نقرا ونفهمكم. عندنا هاد لا ماتريس، هادي لا ماتريس طالهان قالوا لنا نديروا لها لا ماتريس انفيرس تاعها. دونك الحاجه الاولى اللي نديروها بويسكو عندنا الشرط تاع لا ماتريس انفيرس، الشرط هو سي كو ديتيرمينون دو ا ما يساويش الزيرو. دونك خاصنا نحسبوه هو الاول. ديتيرمينون عندنا 1 ونضربوه في هادو، ناقص 3 نضربوه في هادو، بلس 2 نضربوه في هادو، ومن بعد هادو الصغار تاني 0 في 0 ناقص 1 في 4، 2 في 0 ناقص 0 في 1. هادي قاع تروح 0 باسكو غادي تجينا 2 فوا 0 0 موان 1 فوا 0 0 تسمى 0 فوا 3 غادي تروح 0. وهنايا 2 فوا 4 موان 0 فوا 0 تسمى غادي تجينا موان 4 بلس 16 موان 4 من هنا و 16 من هنا. تسمى ديتيرمينون اطرح لنا 12 وما يساويش 12 ماشي هي 0. دونك غادو نكملو نروحو. ديزولي على الازعاج. نروحو للكوفاكتور تاعنا.
كوفاكتور دو ا. بلا ما غادي نعاود الطريقه، مهم سيو ديروها وحدكم بيسكو سيناها الا والبي بالاحرف، طبقناها هنايا وسيو تطبقوها ومن بعد عاود تشوفوا الحل. مهم هذه حسبناها طحنا موان 4، هذه حسبناها موان 0. ما تنسوش يا ربي الموان والبلوس تنسوهمش. ابري صاي هذه تخرج لنا اون ماتريس نورمال، تخرج لنا اون ماتريس من هذا الشكل. نديرو لها لا ترانسبوزي تاعها، تسمى تولي لنا موان 4 موان 0 بلس 8 هي لا كولون. موان 4 موان 8 بلس، استغفر الله، موان 4 موان 0 بلس 8 هي لا كولون. 8 0 موان 4 8 0 موان 4 تنقلب. سي بون. ابخي نروحو نكتبو القانون تاعنا. a moins 1 هي 1 sur déterminant de a fois cofacteur transposé de a. غادي تخرج لنا من هذا الشكل 1 sur 12 fois la matrice. دروك شنو نديرو؟ نروحو نضربو عادي، نضربو هاد العدد في هادو. باغ اكزومبل 1 sur 12 fois moins 4 1 sur 12 fois 8 1 sur 12 fois 3 1 sur 12 fois 0. وهي راح غادي يخرجوا لنا اعداد. خرجت لنا من هذا الشكل 1 على 12 ضربناها في كاع المصفوفه اللي راها عندنا واحد الطريقه باش نعرفوا باللي صاي هذه هي. جو هنايا تحسب يحبس باغ اكزومبل السؤال تاع دير لي اون ماتريس انفيرس، هنا يحبس. كاين اون ميثود باش تعرفوا اذا راكم دايرينها نيشان، باسكو ايماجينو ديروا ان ديتيرمينون ديروا كوفاكتور اللي هذا بزاف يسحق لا كونسونطراسيون، كنت غلط فيها راحت لك كاع لا كيستيون كوفاكتور ترانسبوزي اكسيتيرا اكسيتيرا، باش تعرف بلي راك نيشان، باش تعرف بلي لا ماتريس انفيرس اللي درتها اي جوست. لقلك عندك واحد الطريقه، عندنا قانون يقولنا بلي لا ماتريس فوا سا ماتريس انفيرس هي تعطينا اون ماتريس ايدونتيتي. شنو معناتها هذه ماتريس ايدونتيتي؟ هي من هذا الشكل. اذا كانت باغ اكزومبل 2 في 2 تكون 1 1. اذا كانت 3 في 3 تكون 1 1 1 1. هنا 0 0 0 0 0. يكون الان يقبض ليسونسيال جاي هاكا الان، والباقي غير زيرويات. هذه اللي هاكا هي دايره هاكا. اي تسمى لقنا كي نديرو اللي طاوها لنا لا ماتريس انفيرس اللي حنا حسبناها او لقيناها، خاص نلقوها اون ماتريس ايدونتيتي. نديرو الضرب بيان سور. اللي ما شافش لا فيديو باسي يشوفها. ثم نديرو لا ميثود تاعنا. دونك غادي يكون نضرب هادي في هادي، تاني واحد نضرب هادي، نضرب هادي في هادي ونزيد لها هادي في هادي، نزيد لها هادي في. بلا ما غادي نطول لا فيديو باسي يشوفوها. لسونسي كي غادي ندير الضرب خرجت لي لا ماتريس ايدونتيتي. دونك الحساب تاعنا كان جوست. جو غادي ديروها في البرويون، ما ديروها لهمش في ما تزيدوهاش مع الاجابه هذه ليك باش تتحقق، باسكو سي ميو كو تتحقق تزيد 5 مينوت وتتحقق على لي كلشي يروح لك فوق. ليسونسي هذه هي لا فيديو تاعنا، ما نزيدش نطول اكثر من هكا. جيسبر كو فهمتوا. على بروشين.